السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الحقيقة إن الإنسان من أول ما بيتولد لحد ما يموت بيمر بصدمات كتير. الصدمات دي هي اللي بتغير فيه وهي اللي بتشكل شخصيته وبتعلمه إزاي يتعامل مع الدنيا. وفي صدمة من الصدمات اللي ناس كتيرة جدا بتمر بيها الأيام دي، وهي صدمة فقدان الوظيفة. فقدان الوظيفة بيعد من إحدى الصدمات الكبرى اللي بيواجهها الإنسان في حياته، وده راجع لعدة أسباب. أولهم إنك أنت بتفقد مصدر الدخل الثابت اللي كان بيجيب لك دخل كل شهر بيأمن لك احتياجاتك ومتطلباتك. والسبب التاني اللي بيخلي ده صدمة كبيرة هو إن فقدانك لشغلك. لو أنت مثلا كنت عايش في بلد تانية غير بلدك، ده معناه إنك مضطر تسيب البلد اللي عشت فيها يمكن أكتر من نص عمرك وتروح مكان تاني. السبب الثالث اللي بيخليها صدمة كبيرة بتواجه الإنسان إنه في زمايل وفي علاقات أنت كونتها جوه الشغل ده، وليك فيه ذكريات عليك إنك تسيبها كلها ورا ظهرك وتبتدي من جديد في حاجة ما تعرفهاش. كل الأسباب دي وغيرها كتير بتخلي فقدان الوظيفة من الصدمات الكبيرة اللي بتواجه الإنسان. وعشان تقدر تفهم حالتك النفسية وانت بتواجه صدمة زي كده وتتعامل معاها، لازم تعرف إنه علميا أنت بتمر ب5 مراحل عند تعرضك لصدمة. أول مرحلة من مراحل الصدمة هي مرحلة الإنكار، وده بيكون أول رد فعل بيعمله المخ عشان يهيئ الجهاز العصبي للتعامل مع الصدمة. ببساطة مخك بيحاول ينكر إنه في مشكلة حصلت من الأساس، أو بيخليك تشوف اللي حصل على إنه هو حاجة حلوة. والدليل على إنك أنت في مرحلة الإنكار هو إنه لما يجي حد عشان يواسيك ويقولك أكيد ربنا هيعوض عليك وما تزعلش، تلاقي نفسك بترد عليه وتقول له أنا كده مبسوط، والله هم الخسرانين وأنا الكسبان، كل حاجة هتبقى تمام، أنا أخيرا اتحررت من الوظيفة وكلام زي كده. وهنا أنت مخك بيحاول يحسسك إنه مفيش مشكلة وإن كل حاجة هتبقى تمام. سبب مرورك بمرحلة الإنكار وإنت في الصدمة هو ببساطة غياب المعلومات المستقبلية بالنسبة لك. أنت خايف من مواجهة المجهول وبالتالي احتمالية مواجهة الفشل. المرحلة التانية من مراحل الصدمة وهي مرحلة الغضب. وفي المرحلة دي انت بمنتهى البساطة بتكون غضبان من كل شيء وغضبان على كل شيء. هتلاقي نفسك بتبتدي تلقي بالتهم على الشركة او على الناس اللي كنت شغال معاهم. هتلاقي نفسك متعصب على الناس اللي في الشارع اللي ملهاش اي علاقة بالموضوع، او على اهل بيتك او على حتى اصحابك. المهم ان انت متنرفز وغضبان ومش طايق اي حاجة. الغضب ده بيكون سببه هو إحساسك بالعزلة والانفصال عن طموح وعن أحلام كونتها على مدار سنوات في الكارير بتاعك. والسبب التاني هو إنك بتواجه مشكلة وحاسس إنك أنت قليل الحيلة ومفيش في إيدك حاجة تعملها، وبالتالي بيكون الغضب هو أقل رد فعل على اللي أنت بتشوفه. هتعرف إنك أنت في مرحلة الغضب لما تلاقي نفسك بتسأل أسئلة زي أنا ليه بيحصل معايا كده؟ أنا عملت إيه غلط في حياتي عشان الشركة تستغنى عني بالشكل ده؟ المرحلة الثالثة من مراحل الصدمة وهي مرحلة المساومة. وفي المرحلة دي انت بتحاول توصل مع نفسك لحل يرضيها، بيبقى عندك استعداد لتقديم اي تنازلات بس عشان ترجع تحس ان كل حاجة تمام وانه مفيش مشكلة. فتلاقي نفسك واخد شنطتك وطالع تسافر مكان تغير فيه جو يومين، او تروح مطعم بتحبه، او تروح حتى تسهر في اغلى مكان في البلد عشان توري نفسك انه مفيش مشكلة. ممكن تلاقي نفسك نازل تجيب لبس جديد وتلبسه وتقول ده اكيد هيخلي شكلي حلو وهيخلي حالتي النفسية احسن. في الحقيقة ان كل دي بتكون مجرد مسكنات، صحيح ان هي بتنجح انها تهدي الصدمة مؤقتا، لكن بالتأكيد ما بتحلش المشكلة. المرحلة الرابعة من مراحل الصدمة وهي اخطر مرحلة فيهم مرحلة الاكتئاب. في المرحلة دي انت بتحس بالانعزال من كل شيء وبتبتدي تنسحب من كل شيء في الحياة، بما فيهم اصحابك، بما فيهم الخروجات اللي انت اتعودت عليها، بما فيهم حتى الناس اللي قاعدين معاك في البيت. انت بتنسحب من طموحك. ببساطة بتحس انك انت في سحابة غيم ملهاش نهاية، وبتحس انك عمرك ما هتطلع من الشعور ده. انا قلت ان المرحلة دي اخطر مرحلة، وده لسببين. السبب الاولاني هو المدة الزمنية اللي بتاخدها عشان تطلع من المرحلة دي. في ناس بتفضل في مرحلة الاكتئاب لسنين مش قادرة تخرج منها. السبب التاني هو انه الاكتئاب بيشل قدرتك على التغيير او التعلم او تطوير الذات او النظرة لفرص جديدة، وبالتالي هتفضل محلك سر. المرحلة الخامسة والأخيرة من مراحل الصدمة هي مرحلة القبول. وهنا انت بتوصل لقناعة ان كل اللي فات لم يجدي نفعا، وعليك انك انت تتقبل اللي حصل وتتعامل معاه بدل ما تقاومه. في المرحلة دي هتلاقي تفكيرك اختلف تماما عن كل المراحل اللي فاتت. فانت كنت بتبص الاول على اللي حصل في الماضي وعمال تفكر فيه وتحلله،
وانت في المرحلة دي هتلاقي تفكيرك بقى على المستقبل، وبقيت بتبص للفرص اللي جايالك والحاجات اللي انت ممكن تحققها بدل ما انت لسه مستك في الماضي. وانت في مرحلة التقبل هتلاقي نفسك بتبتدي تسأل أسئلة زي هو أنا شاطر في ايه الحاجة اللي أنا بعرف أعملها، يا ترى أدور على شغل تاني، ولا يا ترى أفتح البيزنس بتاعي. هتلاقي نفسك بدأت تفكر في الطموحات والأحلام اللي انت كنت دفنتها وانت في منطقة الراحة جوه شغلك. هيبتدي واحدة واحدة يجيلك شعور بالتفاؤل، وكل الألم اللي كان جواك هيتحول إلى أمل في رب العالمين إنه هينجحك في أي شيء هتعمله. هترجع لك ثقتك في نفسك تاني، إنك تقدر تقف على رجلك وتثبت للعالم كله إنك تقدر تعمل حاجة كبيرة وتقدر تكون أحسن. الحاجة المهمة اللي أنا عايزك تفهمها لما تمر بالصدمة وتتقبلها وتقرر إنك تبتدي بداية جديدة، هو إنك أنت مش هتبتدي من الصفر. انت بالفعل قطعت شوط طويل من الخبرات والتعلم والفهم للذات والفهم للمجتمع ورؤية للدنيا، ومن اللحظة دي انت هتبتدي بداية جديدة. لو تخيلت معايا ان احنا في الحياة معانا 4 كرات في ايدينا، وكل وظيفتنا هي ان احنا نخلي ال4 كرات دي في الهواء من غير ما واحدة فيهم تقع على الارض. ال4 كرات دول فيهم كورة مطاطة وهي الشغل والكارير بتاعك، وفيهم 3 كرات معمولين من الازاز وهم علاقتك بربنا واهلك وصحتك. الكرة المطاطة اللي هي الكارير لو وقعت منك هترجع تمسكها وهتنططها تاني ومش هيكون في اي مشكلة، بينما الكور الازاز لو واحدة فيهم وقعت غالبا هتتكسر، واذا ما اتكسرتش هتتشرخ وعمرها ما هترجع زي ما كانت. وانت حزين وبتمر بصدمة فقدان الشغل، اتأكد ان مفيش كورة من الكور الازاز وقعت بسبب حزنك على الكرة المطاطة. كان في راجل فلاح عنده مزرعة وحصان، وهما دول كل رأس ماله في الدنيا. في يوم من الأيام صحي لقى إن الحصان هرب من المزرعة ومبقاش موجود. أهل البلد زعلوا جدا واتلموا وراحوا عشان يواسوه. راحوا له وقالوا له احنا آسفين جدا اللي عرفناه، الحصان بتاعك هرب، أكيد ده أسوأ أخبار أنت سمعتها في حياتك. الراجل فكر شوية ورد عليهم وقال لهم يمكن. تاني يوم الحصان اللي كان تايه لقى حصان تاني في الطريق، خده ورجع بيه على المزرعة. فالراجل بدل ما كان عنده حصان واحد بقى عنده 2. اهل البلد فرحوا واتجمعوا وراحوا للراجل يباركوله وقالوا له انت بقى الحصان بقى عندك 2، ربنا عوضك واكيد دي احسن حاجة حصلت لك. الراجل رد عليهم وقال لهم يمكن. اليوم اللي بعده ابنه كان بيحاول يركب الحصان لسه مش مسيس ومش واخد على المزرعة، فالولد وقع من فوقيه رجله اتكسرت. اهل البلد اتجمعوا وراحوا للراجل الفلاح يواسوه وقالوا له الحصان الجديد اللي جالك كان سبب في انه رجلين ابنك تتكسر، احنا زعلانين جدا، اكيد دي اسوأ حاجة حصلت لك. الراجل فكر شوية ورد عليهم وقال لهم يمكن. بعد فترة قامت حرب في البلد، والجيش كان بيعدي على البيوت بيت بيت ياخد الشباب اللي وصلوا لسن التجنيد. ولما وصلوا لبيت الراجل الفلاح ودخلوا لقوا ابنه رجله مكسورة، فقرروا ان هم يعفوه من التجنيد ويسيبوه لانه مش هيستفيدوا منه. اهل البلد اتجمعوا وراحوا للراجل يباركوله وقالوا له رجلين ابنك المكسورة كانت سبب انه ما يدخلش الجيش، الف مبروك، اكيد دي احسن حاجة حصلت له. الراجل فكر شوية وقال لهم يمكن. وفي الحقيقة هي دي الحياة، اي حاجة بتحصل لنا احنا بنشوفها يا اما خير يا اما شر بناء على نظرتنا السطحية للامور. طالما ما نعرفش عواقب الامور مش هنقدر نعرف اذا كان اللي حصل ده حلو ولا وحش. عمرنا ما هنقدر نعرف الغيب ولا نعرف عواقب الامور لانه لا يعلمها الا الله. فسلم امرك لله واجتهد واسعى واشتغل واعمل اللي عليك. في الحلقة الجاية هنتكلم مع بعض في خطوات عملية نحطها على الارض عشان نبقى بنسعى للخروج من الازمة دي. وفي النهاية لو عجبك الكلام اللي انا قلته يا ريت تشارك الفيديو وتعمل لايك للصفحة وما تنساش تعمل سبسكرايب. أنا أحمد المهدي، السلام عليكم ورحمة الله. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. شفت يا زمان ومواقف ملهاش عد، بس الصدمات بتقوي ومش بتهد. أنا عندي ثقة بالنفس